عليكم. اليوم ان شاء الله راح نديرو تشيز كيك بثلاث طبقات. الطبقه الاولى راح تكون متكونه من البسكويت او صابلي تاع الدار، والطبقه الثانيه اللي هي كريمه التشيز كيك راح نحتاجو فيها نص حبه تاع الليم تكون كبيره شويه، مغرف تاع جيلاتين نون بودر ما يعادل 12 غرام. هنا راح نحتاجو من الكريمه، راح نحتاجو هذه كريمه الخرق شانتيي، راح نحتاجو منها 200 ملل او 20 سنتيلتر. وهذا بريباراسيون فروماجير على كريم، تحضيره جبنيه بالكريمه. راح نحتاجو منها 200 غرام، وهذه هي اللي خدموا بها التشيز كيك اللي هي كريم تشيز بالانجليزيه. هنا عندنا 60 غرام تاع السكر، يمكن تزيدو يمكن تنقصوا، هنا ما يعادل اقل من نصف كاس. وهنا عندنا اقل من نصف كاس تاع الماء ما يعادل 50 ملل. بالنسبه للطبقه الثالثه راح نحتاج 300 ملل، راح نغلوه، مغرف كبيره تاع السكر، مغرف كبيره تاع جيلاتين نون بودر، نفس الشيء كيما لا بريباراسيون تاع كريم تشيز راح تحتاجوا 12 غرام ما يعادل مغرف كبيره. هنا عندنا تختاروا كولون اللي تحبوا، انا اختاريت روج باش نديرها غوز، انه عندي وريدات غوز. وهنا عندي من درتهم روج، درت عطر فراوله باش هذاك لا جيلاتين تاعي تجي معطره. لا نخليكم مع تحضير الوصفه. اول خطوه راح نديروها، نجيبو السيرسو تاعنا نديرو له بابي فين ونديرو له هذا لاستيك عادي، تستيقوا تستناو على اللاستيك الا البابي فين تاعكم يلصق مليح، ديروه فوق طبسي. نجيبو لي بسكويت تاعنا ما نميكسوهم، ما نديرو لهم دهن ما حتى حاجه، نحطوهم عشوائيا كيما هكا، مش مشروط كلشي يدرك، خلوها غير هكا. راكم دايما بابي فين تحت ما تخافوش، الى هذيك لا كريم تاعكم تسيب بيناتهم هكا باش يجي شباب. وصدقوني هذه الماركه تاع الصابلي بنينه بزاف، حتى ريحتها شابه بزاف. حطوهم كامل. هي الطبقه الاولى راح نخلوها دوكوتي. نجيبو هذيك 12 غرام تاع الجيلاتين تاعنا ولا مغرف معمر، نديرو فيها الماء ونحلوها. بعد ما نحلوها شويه نديروها في الميكرووند لمده دقيقه. هلا بعد ما حليناها خلطوها مليح حتى تذوب كاع هذيك لا جيلاتين في الماء، ونديروها دوكوتي. ثالث خطوه نجيبو 200 غرام تاع الفرomاج تاعنا، فرomاج دو كريم. هنا نسيت باش نقول لكم، الا درتو السكر ديروا العباره اللي عطيتكم صح، والا درتو السكر غلاس كيما انا راح ندير السكر غلاس راح يكون افضل، انه السكر غلاس يجي طريب وخف يذوب في الفرomاج. ديروا قد نص كاس ما يعادل 60 غرام ثاني تاع سكر غلاس، نزيدوه فيه ونخلطوه. بعد ما خلطتهم نزيد لهم جو سيترون، نص جو تاع سيترون تاعنا، ونخلط. ودروك نزيدو لهم هذيك 200 ملل تاع لا كريم ليكيد تاعنا، نزيد نخلطو. وبعد ما خلطها شوفوا كي تولي هكذا، راح نجيبو لا جيلاتين تاعنا اللي دابت في الماء خليناها، زيدو خلطو. بعد ما تخلطو مليح شوفوا كيش راح تولي هكذا. نجيبو السيرسو تاعنا ونفرغوها كامل فيه، نخلوها في فريغو لمده 2 سوايع، ومن بعد نجي نخدموا الطبقه الثالثه. وما قبل الاخيره نجيبو لا جيلاتين تاعنا 12 غرام زوجه، نجيبو 300 ملل تاع الماء حامي، ونسيو نحلوها فيه، خلطوها حتى تذوب كاع هذيك لا جيلاتين تاعكم في الماء. بعد ما تذوب مليح هذيك لا جيلاتين تاعنا في الماء، ميبقاش هذوك الحبيبات تاعها، نجيبو الذوق اللي اختاريتوه، يمكن تاني ديروا لو جو، ديروا غير شويه، نخلطو.
كيما لنا دروك هذا لو غو عنده لا كولور قاطعه، دونك مش شرط ندير كولورون. انا برد تشيز كيك تاعنا راح نزيدو له شويه من هذاك الجو انفان لا جيلاتين، نديرو شويه نخلو شويه، نجيبو هذوك لي فلور تاعنا راح نحطوهم كيما تحبوا. بعد ما حطيناهم كامل راح نزيدو الباقي تاع الجيلاتين تاعنا. هكذا بزاف، يمكن تزيدو اكثر. انا باش نفهمكم هذا السيرسو تاعي صغير مش كبير بزاف، دونك نتوما اختاروا واحد ديروا الكميه على حساب واحد كبير. الا عندكم واحد كبير على هذا، انا تاعي سيرسو صغير خليهم كيما هكا، وندخلوها الفريغو مده ساعه او في الكونجيلاتور مده نصف ساعه. بعد ما خرجتها من الكونجيلاتور راح نسي نديمو ليها غير بشويه. كما راكم تشوفوا هاي لا تشيز كيك تاعنا. اذا هذا هو الكاطو تاعنا بعد ما وجد. راح نقطع لكم طرف باش نوريكم كيفاش جا. هذا ورد جبته بنفس اللون كما هو. الا عندكم دي فلور سيشي يمكن ديروهم في بلاصه هادو لي فلور تاع لاباط. اسفه مقطعتش من هنا. اذن هو التشيز كيك تاعنا راكم تشوفوا رائع وراقي. بالنسبه لهذه لا جيلاتين فوقانيه يمكن تستغنوا عنها، هذه غير للتزيين يعني باش تجي الشكل تاعو شباب كيما هكذا. يمكن ديروا اون صوص تاع فريز ولا تاع اي حاجه تحبوها وتقدموها معاه في بلاصه هاد الجيلاتين. اذن كيما راكم تشوفوا ها هو التشيز كيك تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان الوصفه تعجبكم، ما تنساوش تخلوا لي جيم وتحطوا الكومونتير تعطوني رايكم على الفيديو تاع اليوم، ونتمنى انكم تشتركوا في قناتي لتدعموني على المواصله. انا ما لي غير نقول لكم تبقوا على خير وصحه سحوركم وصحه فطوركم.